فالسلام عليكم مرة أخرى في الحلقة. أنا ما أعتقد 8. المهم بالنسبة للكيسيون فاش وقفنا في كيسيون 23. اليوم إن شاء الله نشوفو الكيسيون 24. ألوغ بالنسبة للكيسيون 25 هزيت الكيسيون من الإنسا. بالنسبة شنو قلنا للكيسيون هذا؟ قلنا الانتيغرال من لي بورن من الزيرو حتى لواحد. شنو ديال واحد الفونكسيون راسيونيل. شنو هي بعدا فونكسيون الدراري؟ هاد الانتيغرال ديال الفونكسيون راسيونيل عند واحد الميثود كيفاش تيتخدم. الوغ غادي نوريكم هذيك الميثود باش تيتخدم. الوغ عندنا هنا شنو هي بعد انتي بلاتي نكتبو الكيسيون سميت الكيسيون كيسيون اش 24. اش قلنا نحسبو الانتيغرال مناش فين هو ستيلو. الانتيغرال مناش الانتيغرال من 0 حتى ل1 ديال x à puissance 4 sur x au carré plus 1 d de x. Alors الدراري شنو هي فونكسيون راسيونيل؟ هاد الميثود شنو كتسمى ميثود دانتيغراسيون دي فونكسيون راسيونيل. شنو هي فونكسيون راسيونيل؟ هي بالعربيه هي داله كسريه. شنو هي داله كسريه؟ يعني كاين عندنا واحد الداله الفوق والداله لتحت كما تلاحظوا هنا. الو شنو هو لي كونديسيون ديال الانتيغراسيون؟ دابا لي كونديسيون شنو هما الشروط باش نديرو الانتيغراسيون ديال واحد الفونكسيون راسيونيل؟ نعطيكم مثال. بحال دابا عندنا واحد الفونكسيون راسيونيل الي اكس على اكس سيو بي اكس. بحال قلت اف اكس على جي لي اكس. حنا كتبنا ا اكس على بي لي اكس. هادو فونكسيون راسيونيل. هادي فونكسيون راسيونيل. شنو هما لي كونديسيون باش نديرو الانتيغراسيون؟ عندنا بعدا دو تيب. عندنا بروبر و امبروبر. شنو هي بروبر شنو هي امبروبر؟ هادشي اللي نقول لكم دابا بروبر هي اللي تيكون الدوغري ديال هنا كبر من هنا، الدوغري ديال المقام كبر من الدوغري ديال البسط. هذه كنحسبوها سامبل. اما تحسبوها بديكومبوزيسيون ديال لي زيليمون سامبل. بالنسبه لديكومبوزيسيون ديال لي زيليمون سامبل نحاول ان نخدمها معكم فاش نخدمها معكم في شي اكزامبل اخر. هذا ندير لكم هاي اكزامبل سامبل. نخدموا دابا اكزامبل امبروبر. يعني عندنا الدوغري ديال الفوق اللي هو اللي كبر. دابا لي كونديسيون ديال واحد الفونكسيون راسيونيل خص يكون الدوغري ديال المقام كبر من البسط. هذه تنقول عليها بروبر. يعني الدوغ ديال بلي اكس اكبر من الي اكس. وبالنسبه لامبروبر اش كتعني؟ كتعني من الي اكس الدوغري ديال ديك الي اكس راه كبر مناش من الدوغري ديال بلي اكس. الوغ هاد الانتيغرال هاد الفونكسيون راسيونيل هاد الداله الكسريه واش بروبر ولا امبروبر؟ من لي كونديسيون ديال الانتيغراسيون خصها تكون بروبر. يعني ضروري تكون بروبر. ما كانتش بروبر حاول انك تردها. الا كانت امبروبر حاول انك تردها بروبر. يعني خصنا ضروري خصو يكون الدوغري ديال هادي كبر من هادي. الوغ بالنسبه للانتيغرال ديالنا عندنا العكس. عندنا امبروبر لان الدوغري ديال البسط اللي هو اللي كبر من ديال المقام. الوغ شنو نحاولوا نديرو؟ نلقاو الحل. يعني عندنا امبروبر خصنا نردوه بروبر. الا بغا نردوه بروبر غنمشي نشوف نلقاو شي حل. كما تلاحظوا هنا عندنا اكس ا بويسونس 4 هنا عندنا اكس او كاري بلس 1. كيفاش تلقاو الحل هذه؟ كنحاولوا اننا نديروا القسمه الاقليديه. الوغ القسمه الاقليديه شنو؟ نحاولوا هذا نقسموه على هذا. الوغ عندنا اكس ا بويسونس 4 ديفيزي بار اكس او كاري بلس 1. الوغ القسمه الاقليديه فراه كلشي كيعرفها. اش كنعرفوا هنا؟ عندنا اكس او كاري شحال فيها من اكس او كاري؟ فيها اكس او كاري. الوغ اكس او كاري في اكس او كاري هي اكس او كاري. اكس او كاري في واحد هي بلس اكس او كاري. عندنا موان هنا. الوغ شحال تولي؟ هنا اكس او 4 الدراري. اكس او كاري فوا اكس او كاري هي اكس او 4. اكس او كاري في واحد هي اكس او كاري. الوغ تيكون عندنا الطرح. هنا هادي ناقص هادي تيكالا زيرو. عندنا عاوتاني هنا بحال كاين واحد زيرو بلس زيرو بلس زيرو اكس او كاري. الوغ زيرو ناقص هادي هي ناقص اكس او كاري. الوغ ناقص اكس او كاري شحال فيها من اكس او كاري؟ فناقص واحد. الوغ ناقص واحد في هادي هي ناقص اكس او كاري. ناقص واحد هي ناقص واحد.
الوغ هنا تيكون ناقص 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 هي ناقص زائد. الوغ غادي نسامبليفيو غتولي عندنا زيرو، عندنا عاوتاني هنا الصفر ناقص ناقص هي زائد واحد. الوغ دابا هذاك اسمح لي، هذاك اكس اس 4 كيفاش غادي نكتبوه؟ اكس اس 4 شنو كيساوي؟ هاد اكس اس 4 نحاولو نكتبو بدلالات هادي وهذا وهذا، اش كنعرف يعني اكس اس 4 شنو غادي يولي يساوي؟ هادي ياك فوا هادي زائد هادي. نتمنى انكم فهمتوها. هادي فوا هادي زائد هادوك لو غيست لي شاطلينهم. الوغ شنو تولي عندنا هنا؟ بغيت نحاولو نتاكدو من القسمه العقليه ديالنا. عندنا ناقص واحد هي ناقص اكس كاري، ناقص هي ناقص واحد، ناقص واحد هي زائد واحد. الوغ شنو غادي تولي عندنا اكس اس 4؟ يعني ان اكس اس 4 شنو غادي تولي كتساوي؟ هادي فوا هادي هي اكس او كاري بلس 1 فوا اش فوا اكس او كاري موان زان زائد هداك الغاست اللي عندنا اللي هو زائد واحد. وغاش غادي نديرو غادي هداك اكس اس 4 غنعوضوه هنايا. يعني شنو تولي عندنا الانتيغرال ديالنا؟ شنو الاسود تولي عندنا الانتيغرال ديالنا اكس اس 4 باش قلنا غادي نعوضوه بالقيمه ديالو اللي حصلنا عليها عن طريق القسمه الاقليديه اللي هي اكس او كاري بلس 1 عامل اش اكس او كاري موان 1 بلس 1 سيغ اش عندنا المقام ديالنا اللي هو اكس او كاري بلس 1. شنو قلت لكم؟ اون فوا تشوف انتيغرال على الشكل هذا غتحاول انك تبارطاجي الانتيغرال مع هذا الحد هذا ومع هذا الحد هذا. الوغ شنو تولي عندنا الانتيغرال من الزيرو ديال 1 ديال هذا الحد هذا على هذا. الوغ غتولي عندنا اكس او كاري. كنحاول ننقص لكم المراحل مرحله بمرحله بشويه عليك حتى تفهموا. هادشي صحاب سيونس مات راه شافوه ديجا عارفينو. صحاب سيونس فيزيك سيونس لا فيلوتير ما تنظن ما مخدمو بحال لي زانتيغرال. المهم واخا ما خدمتهمش غادي تحط لكم في الكونكور، يعني خصكم موجد ليهم. حتى الصوم دو غايمان غنحاول نخدم معكم الصوم دو غايمان راه تديروها صحاب سيونس مات، ولكن تيكون في لي كونكور لي الصوم كاع اون جينيرال تيكون في لي كونكور. الو غادي نخدم معكم حتى الصوم دو غايمان، نخدم معكم حتى هاد الانتيغرال ديال فونكسيون راسيونيل اللي ما قريتوهمش نتوما. الو غنحاول انا نخدمها معكم نوريكم لي ميثود كيفاش نخرجوهم. انا غادي نخدموا الماكس. الو شنو عندنا هنا؟ عندنا هادي بحال هادي تسامبليفا غتولي عندنا لانتيغرال من 0 1 ديال اكس او كاري موان زان زائد اس زائد واحد سيغ اكس او كاري بلس 1 دي دو اكس. الوغ الا بغينا نحدو البريميتيف ديال هادي، شنو هي البريميتيف ديال هادي؟ هي اكس ا بويسونس 3 سيغ 3 ناقص اكس راه ناقص واحد، الانتيغرال ديالو هي ناقص اكس. سميتو البريميتيف ديالو ناقص اكس. هادي راه قلت لكم راها سميتها اوزيال، فهي بريميتيف. شنو هي 1 بلس 1 اكس او كاري بلس 1؟ شنو هي البريميتيف ديالو؟ هي الارك طونجونت بلس الكونستانت سي. الوغ شنو غادي يولي عندنا هنايا؟ غنحاولو اننا نزيدو الارك طونجونت ديال واحد اكس، وعندنا لي بور ديالنا هما 0 1. دابا نحاولو اننا نديرو كالكول، نعاود نكتبو هاديك الحاصل شحال لقينا اكس ا بويسونس 3 سيغ 3 بلس اكس ولا موان اكس بلس الارك طونجون ديال اكس. عندنا لي بون ديالنا هما 0. الوغ شنو غادي نحاولو نعوضو بواحد هو الاول، غتعطينا هي واحد على 3 ناقص واحد زائد شحال الارك طونجون ديال واحد الدراري فهو بي سيغ 4. هادشي خصكم تكونوا عارفينو، انا نكتبها لكم هنايا. الارك طونجون ديال واحد اتيكال بي سيغ 4. يعني بلا ما تمشي تعول على آلة حاسبة تقول غادي نلقى هادشي في آلة حاسبة ولا شي لعبة، يعني خصكم ديجا عارف ناقص اش ناقص. غنعوضو عاوتاني بزيرو على هادشي هي 0، نعوضو هنا بزيرو ناقص 0. عندنا الارك طونجون ديال 0 اتيكال 0، ها هي تا ديرها في بالك. الوغ شحال تعطينا واحد على 3 ناقص واحد. الوغ هذا نوحدو المقامات ولا عندنا واحد ناقص اش ناقص واحد في 3 هي 3 سيغ 3 زائد بي سيغ 4. الوغ اتيكال شنو تولي عندنا؟ ناقص 3 هي ناقص 2 غتولي عندنا هي بي سيغ 4 موان 2 سيغ 3. فهذا هو
هذا هو الحل الاخير اللي توصلنا ليه. غادي نمشي نشوفوا واش عندنا هاد السوليسيون ولا واش عندنا هاد الاختيار ولا لا. الوغ فهو عندنا اختيار اللي هو اش، اللي هو شحال خرج لنا بي سور 4 موان 2 سور 3، بي سور 4 موان 2 سور 3. الوغ فاليدي. الوغ نمشيو دابا الكيسيون اش، الكيسيون 25. بالنسبه للكيسيون 25 اشنو هو كتقول لينا؟ كتقول لنا حسب ليا، هذا زيتو من الانسان، هذا تقريبا كانت عليه 2 بوان حتى هذا تقريبا 2 بوان، شتي 2 بوان كتخرجها بعينك مغمضين. الوغ 2 بوان تادا عليه 2 بوان. الوغ شنو قالنا؟ قالنا كيسيون اش، كيسيون 20 25. بالنسبه لكيسيون 25 شنو قالنا؟ قالك حسب لا ليميت في واحد العدد ديال واحد الفونكسيون على واحد الفونكسيون اللي شنو هي اكسبونسيال اكس بويسونس 2 موان كوس اكس سور 2 اكس او كاري. هادي باينه اتش اون فوا تشوف فونكسيون على فونكسيون وعندنا واحد لا ليميت في واحد العدد تنتمي الوغ شنو تحسب باينه تخرج لك هادي 0 على 0. يعني انا كاع مازال ما خدمتها، باينه تخدم على الدوبيطا تخرج لك 0 على 0 الا درتي تعويض مباشر. وابخي غادي تحسب دير الاشتقاق ديال الفوقانيه على التحتانيه. هادشي ديجا خدمناه، غادي نعاودوه. يعني انت اللي كنتي ديجا مفرج في الفيديوهات الاولين غادي تخرجها راسك. عطاتك الفكره، يعني حبس الفيديو حاول انك تخدمها راسك وشوف النتيجه في الاخر. الوغ شنو قلنا الكيسيون اش 25 ديال الانسان. الوغ شنو هو قالوا لينا هنايا؟ لا ليميت شنو سوا سواد نحسبوا لا ليميت فاش اكس طونفيرا 0 ديال اش ديال اكسبونونسيال ديال اكس او كاري موان كوس اكس سور 2 اكس او كاري. الوغ غنحاولو نديرو تعويض مباشر. الوغ الا عوضنا هادي بزيرو اكسبونونسيال بويسونس 0 غادي نزيدو عاوتاني عندكم اكسبونونسيال بويسونس 0 اكسبونونسيال بويسونس 0 يتيكال اي حاجه بويسونس 0 يتيكال 1. الوغ شنو تولي عندنا 1 اش موان عندنا الكوس ديال اش، الكوس ديال 1 زيدو تادي عندكم الكوس ديال 1 الكوس ديال 0 عفوا الكوس ديال 0 يتيكال اش، الكوس ديال 0 يتيكال 1. الوغ شنو تولي عندنا واحد ناقص واحد على اش، عندنا عاوتاني جوج في 0 هي 0. الوغ شنو تعطينا 0 على 0. الوغ شكل غير محدد. الوغ فاش غنفكرو غنقول اون اوتيليز لا ريغل دوبيطال. شنو هي لا ريغل دوبيطال؟ عندنا واحد الفون لا ليميت في واحد اكس طونفير لواحد العدد اللي هو ا كينتمي ل وعندنا واحد دو فونكسيون اف وغادي تجي لي اكس. اشنو هي ريغل دوبيطال؟ خرجنا فيهم غادي تيرميني. شنو نديرو؟ كنحسبوا الاشتقاق ديال الفوقانيه والاشتقاق ديال التحتانيه. الوغ هاداك الشيء اللي غادي نديرو دابايا غنمشي نعتبروا ان هذه هي اف لي اكس. غنحسبوا الاشتقاق ديالها هي اكسبونسيال ديال اكس او كاري موان الكوس ديال اش ديال اكس كلشي بخيم. شحال عطانا هذا الدراري؟ اش كنعرفوا ان اش اكسبونسيال ديال واحد اي شنو بخيم شنو كيعطينا؟ هادشي كامل بخيم شنو كيعطينا؟ كنهبطوا هذاك اي كنديروا لي بخيم وكنضربوها في نفسها. الوغ داكشي اللي غادي نديرو هنايا. الوغ بالنسبه للاكسبونسيال غنهبطوا اكس او كاري ونديروا لها بخيم ونضربوها في نفسها اللي هي اكسبونسيال او كاري. الوغ موان شنو هو الديريفي ديال الكوس؟ قلت لكم ديما استعملوا الدائره ديالنا هو هذا الكوس سين موان سين الكوس موان الكوس كنمشيو بحال هكا. يعني شنو هو الديريفي ديال الكوس؟ فهو موان سين. الوغ موان سين دو اكس. الوغ شنو غادي يعطينا هادي؟ شنو هو الديريفي ديال اكس او كاري؟ اكس بويسونس 2 هو 2 اكس اكسبونونسيال ديال اكس او كاري موان اش موان هي بليس سينيس 2 اكس. الوغ حددنا الاولى، دابا نمشيو نحددو الثانيه اللي هي اش اللي هي 2 اكس او كاري بريم. الوغ شنو هادي؟ غنهبطو هادي تولي عندنا هي 4 اكس. الوغ غادي نمشيو نعوضو داكشي ديالنا. شنو تولي عندنا لا ليميت اكس طونفيغ 0 ديال اش ديال هادشي ديال 2 اكس اكسبونونسيال ديال اكس او كاري بلس سينيس 2 اكس سور 4 اكس. الوغ غنديرو كالكول ديريكت. بالنسبه للكالكول ديريكت هنا شنو غتعطينا؟ عندنا 2 فوا 0 هي 0 فهادي هي 0 سينس ديال 0 زيدو عندكم هادي سينس ديال 0 سينس ديال 0 تيكال 0. الوغ شنو يولي عندنا دابايا؟ غتولي عندنا 0 سور 0 4 في 0 هي 0
فورم انديتيرميني يعني شنو غادي نديرو؟ غنديرو الاشتقاق لاش المره الثانيه. الوغ هذاك الشيء غادي نحاولوا اننا نديرو دابا. نحاولوا نقلبوا الصفحه. سيرات الورقه، نزيدو ورقه اخرى. شنو هو اخر تيرم وصلنا ليه؟ اخر نحاول نقولوا شنو هو لا ليميت فاش ديال اكس طون فيغ زيرو ديال اش ديال 2 اكس اكسبونونسيال اكس او كاري بلس سينيس دو اكس سور 4 اكس. الوغ شنو خرجنا فورم انديتيرميني. الوغ راح نحاولوا نلقاو الحل. شنو هو الحل؟ اون اوتيليز لا ريغل دوبيتال لو دوزيام فوا. الوغ شنو غادي نحسبو الديريفي ديال هادي. شنو هو الديريفي ديال 2 اكس اكسبونونسيال ديال اكس او كاري بلس سينيس دو اكس بريم. شنو غادي يعطينا؟ بالنسبه لهادي عندنا بعباره عن جداء، عندنا اف فوا جي بريم. شنو كتعطينا؟ هي اف بريم فوا جي بلس اش بلس هاديك اف فوا جي بريم. الوغ هادشي اللي غنديرو هنايا. شنو غتولي عندنا؟ غتولي عندنا اش، غتولي عندنا 2 اكس بريم فوا اش فوا اكسبونسيال ديال اكس او كاري زائد اش زائد 2 اكس فوا اش فوا هاديك بريم اكسبونسيال ديال اكس او كاري بريم زائد اش. شنو هو الديريفي ديال سينس الدراري؟ بالنسبه لهاديك الدائره اللي درت لكم قبيله عاودوا ديروها ديما باش ما تنساوش. الديريفي ديال سينس هو الكوسينيس. الوغ غادي نزيدو الكوس ديال اكس اتيكال الديريفي ديال 2 اكس تيكال 2 عندنا فوا اكسبونسيال ديال اكس او كاري بلس اش بلس 2 اكس فوا اش. هذه اللي درنا لها الديريفي. درنا الديريفي القبيله شحال خرج لينا؟ خرجنا 2 اكس فوا اكسبونسيال اكس او كاري. الوغ غنعوضوها تولي عندنا شحال؟ تولي عندنا 4 اكس 2 اكس تهبط 2 اكس 4 اكس او كاري اكسبونسيال ديال اكس او كاري زائد اش زائد الكوس ديال اكس. الوغ هذا حددنا الاولى. غنمشيو لهاد 4 اكس نديرو لها حتى هي اش، نديرو لها الديريفي. شحال تعطينا؟ 4. الوغ شنو نحسبو دابا؟ لا ليميت ديال اش ديال اكس طون فيغ زيرو ديال اش ديال هادشي ديالها. هادشي هذا اللي حصلنا عليه اللي هو 2 اكسبونسيال ديال اكس او كاري بلس 4 اكس او كاري اكسبونسيال ديال اكس او كاري بلس الكوس ديال اكس سور 4 وي سور 4. الوغ شحال يعطينا؟ عندنا اكسبونسيال اي حاجه او زيرو شحال كتعطينا؟ شنو هو ستيلو؟ عندنا اي حاجه او زيرو شحال كتعطينا؟ 1. الوغ هذا شحال يعطينا؟ يعطينا 2. عندنا عاوتاني هنايا عندنا 2 في 0 في 1. الوغ شحال تعطينا؟ هادي 0. الوغ الكوس ديال 0 شحال قلنا 1. الوغ شحال بقى لنا؟ 2 زائد 1. الوغ 2 زائد 1 هي 3. شحال بقى لنا في المقام؟ بقى لنا 4. الوغ شحال خرجت لنا هاد لا ليميت هادي؟ هي 3 سور 4. الوغ شنو هو قال لك هو في السؤال؟ نمشيو للاختيارات اللي عطانا. ما عطاوناش اختيارات هنا. قال لك غير كالكولي هاد لا ليميت. بالنسبه للانسان ما تيكونوش فيه الكيو سي ام بزاف، تيكونوا بحال قلتي تيكونوا دو بارتي. البارتي الاولى تيكون فيها كيسيون ديريكت كلاسيك خصك تخرج وكتعطيه الجواب ديريكتومون، والبارتي الثانيه كتكون كيو سي ام. بالنسبه لهنا شنو خرج لنا؟ انا نكتبوا الجواب ديالنا شنو هو؟ شحال خرج لنا؟ 3 سور 4. الوغ الا حبستي الفيديو قبل وحسبتيها ولقيتي 3 سور 4 راك دابل غيفل دوبيطال من دابا. واخا تمشي تقرا مورا لافاك تقرا مارتين هاد الغيفل الاوبيطال تبعك تقرا ما في اي بلاصه حتى تقراو صحاب لافاك. الوغ بالنسبه للكيسيون اش نمشيو للكيسيون اش. الكيسيون 26. بالنسبه للكيسيون 26 زيدتها فاكولتي ميديسين فارماسي. قال لك لا ليميت دو سويت اون تيرم جينيرال. عطاونا واحد لا ليميت بعدا نكتبو سميت الكيسيون اللي هو الكيسيون اش 25 اللي هو متعلق باش بالمتتاليات. الوغ شنو قالوا لنا؟ قال لك عندنا واحد المتتاليه لو تيرم جينيرال ديالها هو هذا. غنحاولوا نكتبوا اللي هو يولي ان. شنو كيعطينا؟ الكوس ديال اش؟ الكوس ديال ان سور 2 كلشي ا بويسونس ان. شنو هو السؤال؟ قال لك شنو هو لا ليميت؟ حسب لي لا ليميت ديال يولي ان شحال كتساوي. الدراري كنعرفوا حنا كنعرفوا بان الكوس ديال اكس ولا الكوس ديال ان راه بحال ان بحال اكس. نجيو على الخير والسلامه. عندنا الكوس ديال ان محصور بين موان زا و ان. الوغ شنو غادي يولي عندنا هنايا؟ عندنا يعني الا مشينا حسبوها في هاد الجهه هادي، الا حسبنا غير الكوس ديال ان
يعني لا فالور ابسولي ديال الكوس ديال ان فهي صغر من واحد. الوغ عندنا الكوس ديال ان صغر ام يساوي واحد، لا فالور ابسولي عندنا هنا سيغ دو، غنحاولو نقسمو سيغ دو. الوغ شنو غتولي عندنا؟ غتولي عندنا الكوس ديال ان سيغ دو، عندنا هنا دو غنقسمو عاوتاني غتولي عندنا هنا ناقص واحد على دو، وهنا واحد على دو، ان سيغ دو. الوغ شنو عندنا هنا بويسونس ان، الوغ شنو غادي نضربو نديرو لهم كاملين بويسونس ان. الوغ غتولي عندنا ناقص واحد على جوج بويسونس ان محصور باش بالكوس ديال هادي كندير لونكادغومون، كنخرجو بهاد لا ليميت هادي ديال لي سويت نديرو لهم لونكادغومون المتتاليات. الكوس ديال ان بويسونس ان سيغ دو، الوغ محصورة بين واحد على جوج بويسونس ان. لا ليميت نكتبو هاد لونكادغومون هنا باش يبان مزيان. شنو هو لونكادغومون ديالنا؟ لونكادغومون ديالنا هو خرجنا ناقص واحد على جوج بويسونس ان ديال الكوس ديال ان سيغ دو كلشي بويسونس ان ديال واحد على جوج بويسونس ان. الوغ اش كنعرفو حنايا؟ كنعرفو بان لا ليميت ديال هادي عندنا ناقص واحد على جوج راه محصور بين ناقص واحد وواحد، الوغ تيكالا زيرو. واحد على جوج راه محصور بين ناقص واحد وواحد، الوغ لا ليميت ديال هادي شحال كتعطينا زيرو. عندنا لا ليميت ديال هادي كتعطينا زيرو، ولا ليميت ديال هادي كتعطينا زيرو، لا ليميت ديال هادي شحال تولي كتعطينا زيرو بوان فينال. الوغ شنو غادي نمشي نشوفو شحال خرجتنا زيرو. الوغ نمشي نشوفو قال لك ني بادمي هاهي. الوغ تيكال اش؟ تيكال زيرو. الوغ فنشوفكم في الفيديو اللي مورا هذا اللي يكون ان شاء الله الحلقة 9. فالله يعاونكم والتوفيق للجميع.